اوضته. قولي بقى عايزه ايه؟ بصي انا عايزه حاجه على ذوق، لان الذوق بيعجبني جدا، حاجه مختلفه. اهم حاجه بس نحط قفل ابيض او حاجه توسع العين، والكونتور نظبطه، وبلاش روج احمر طبعا. عايزه روج بس غامق، يعني يظهر الحاجه يعني. وايلاينر طبعا عشان بحب الايلاينر بتاعك قوي. لما شفتها قلبي دق 3 دقات، والطبلة دخلت لعب.